engagé personnellement. D'ailleurs, il fait même il fait téléphone personnel. Je m'engage, et أنا بصل il va financer un pouvoir du service concerné à la CHE pour un accord, pour une étude. Autre chose, je ferai les mails et pieds parce que la قتال الحاجة تمطو تاقي ما تروح c'est une grande perte pour la wilaya de Tizi Ouzou. C'est une psychologue, elle est reconnue. C'est compétence elle est ماشي لا شكر انا عطيت شكر قال besoin de personne. C'est les compétences de mémoire de elle était toujours des malades تفكير القيمه تنضبط شويه اموضن مالكش مورش ضمودني كيسكتين فلوس شي قرمه صافا تيلمون كيلي اليز دونك كنا تنتظرون بغاره تروح دونك نحوت السلطات العليا للبلاد اغيتونا سيتان كري دو ديتريس يا ولدي سلكونا ما عندناش بلاد من غير بلادنا وحنا بلادنا نحبوها حنا ما خطينا كاع حنا نحوسوا مرضانا يداويو عند الطبيبه هذه عند الاستاذه هذه ونبي نصلنا عليه وما على الرسول الى البلاغ. يعطيك الصحة محمد. ما مثلا على كل حال يدي نقمتنا محدود نتعود على لا ليت كونتيني ما شاء الله اللي داروانا يرقصنا العالي يرقصنا لا دي On fait confiance à notre État. هذا عاونا nous connaissons des Algériens vive l'Algérie. Voilà. Vive l'Algérie, vive l'Algérie. بارك الله c'est le compagnon d'un malade, l'oncologie, l'unité d'Arjouna. Service sinologie, c'est-à-dire c'est un concert de sein. nous sommes de ساكين جماعة نغدونات وريف باش وريف نغادي فغسل المدن تلاوين غنحافنت بوض تميس نتكسن وين انت تسوانيين نبوض ماشي ونوغفل امي خكسن لو بروفيسور ساخري جي في سيتي سون نون الساكين نروح نزرد لو بريزيدون دو لابيوي دو تيزي وزو et nous a parlé يعني des choses نكوني اين نسلا نظن نفان ماشي الحاجه يعني ماشي الحاجه تظهر انت خاتمت ايوا كنا ذا دوغال يعني الوقت كنيلا نحيا ربي اخي تجاه الوقت ترى نظم مع مثلا هذا خاونين وكذاك زمرن هذا خاونين سوي مزمرن سي لونيتي دو سي اش تيزي وزو لونيتي دو بالوا السيرفيس سينولوجي نهلك مليح يا plus de 300 femmes qui soignent chez ce professeur à Seguin je dois seguir la date le lundi le 30 nous حنا soignés nous فانا professeur ثندي الغواط ونزرى هذا شي دواكي اون سي با كوا ونزرى ماذي موظن راه يخلصون ناخذ كذا نظن تيخدم لا يخلص ونزرى كنا نتخلص يتمثل اون اون تران دو سوفرير pour trouver une solution aidez-nous. نكون ساكي قلنا دي موظن دي لوبيتال سانوتوريوم قلنا غنتسوفري دوبوي دو مورت دو بروفيسور فرحات الشيف سيرفيس لونكولوجي دي لوبيتال بلوى الساكي قلنا غنتسوفري ذا بركان شاك ما نروح ذا ساون نكون انا دياوي لو دسي نكون يخدم ناخذ البروفيسور ويقول صفراس مي ساكي الحق ندير توشين ابقى البروفيسور لنا نكون نقبلها لا ثولا لانويه دي سالي مويا دي روح على الغواط مي هو يظن مسكين يسال ذي تشغرو لاني مالا دوك ساون ساينا لا تشنارو الساكي نسد ادنيني ان شاء الله رضع في الجمل البروفيسور كي رضت تجمني مالا دنا ترونكيل نكون البروفيسور سخري خاطر ساكي لاني مالا دي تسويفي نورس دوبوي دو 2006 نكين عقلي ديالنا ديال السيرفيس قسمي كفتح السيرفيس باسكو السيرفيس كي لا دي مصطفى باشا الى البروفيسور بالفرحات وحدث بروفيسور فرحات شقع الناس ديال البروفيسور كي سخريت خدم كودس تلا الشيف ميقلا الشيف سيرفيس انت تيلينس دفيرس توجور تيلينس دفيرس انبا يلحق النهار عندي قموث البروفيسور بن فرحات سكواسني يا ساكي نكوني ذا سفري سكواسني يا ساكي نكوني ذا سفري اقلنا غنتعدي ذا خلاصه ذا لابوبال حاشاكم وحاشا قدركم ذا لابوبال ما نروح ذا ساونا ذوالين الكاشي البروفيسور سخري اكينين ولاش دواياكي يمكن يقلي انا ساكي 3 موا المالادينو يخدم على دواء 3 موا يخدم على دواء امي دي خلق مي طاز يوك ديال الكوريس باسكو 3 موا شاك ما نروح غيديني ولاش سقسي د لا سيماني اي غير باسكو الكاشي سخري لحقت موضيت واحد داوي دواء اشو استنى
ثنايا مادام كاينين البروتوكول كاع وتستخدم غير الشيفت سيرفيس قال لها ثورا كاكي مانتنو ثاني قال لها ثورا كاكي ثنايا كاينين البروتوكول كاع تستخدم غير راح تزرع تطبيب ثمان ثنون كونجي تساولاس المرض كاين الميدسان هنايا الصفر بون دو جور يبث جارة ذي كمل كونجي ناس تكشمت دوكوز لي مالادي ناس أم كاسا كانا عندش تطبيب ثقيلنا هاك قارن لي مرض ما إلا تروح البروفيسور كيسخري ما إلا تروح البروفيسور كيسخري أنقيم ذك وخا ما نمث ونحوى جرا صواني ني شفت سيرفيس وكساون ني لي ميدساينس ني لونكولوجي قلا نو كساون لي ميدسان نو با بزوا نحواج الميدسانا هذا يقيم ذاكي كودنا باسكو لا لي مالاد يكتصوانين بوندون دو 14 ans 16 ans 11 ans امي كاسا كاع تخدم لي رابور المينيستير تخدم لي ولا شوز ديس لنا الدي اس بي لا بي وي نبدا فيك ليا كاع 2018 2018 عطيت الصحه فاون 2018 بدا اعتزل نكذي موظن لانه كاهني مثل لانه كاهني عشن عندنا ديني شفت سيرفيس إلا مالاد روح تمثل خام وقيم كينا غوري وقيم شفت سيرفيس إلا قد سمت زرام تمثل تجي ضرون دي سنطريم ويعطوكم صحة. أنا مرافق لمريض سرطان الثدي بمستشفى تيزوجو بواسمها بلونيتي فالوا سيرفيس سينولوجي. أني نتبع عند البروفيسور صخري مدة 7 سنين من 2013 والحمد لله يعني لا نزكي على الله أحدا ولكن هذه الأستاذة أستاذة محترمة تعطينا التليفون تعطينا لي مايل et nous oriente elle a pris nos malades elle a pris soin de nos malades كما لازم الحال. دوك حنا واش نطلبوا حنا كما يقول كان نبعثوا نداء إغاثة إلى السلطات المعنية على رأسهم السيد وزير الصحة إلى مفتش وزير الصحة يعني يجيو يديروا لنا حل باسكو رانا نسوفريو رانا نعانيو. هذه الأستاذة هذه لي مرض غير سمعوا بلي راهم بعتوها للغوات راهم يسون طباتو. كاين دي مرض اللي قال كان انا نريح في الدار نموت وما نروحش ليه. دوك حنا ماذا بهم السلطات المعنيه العليا للبلاد تاخذ بعين الاعتبار هذه المساله. كيني سويز ان كومبانيون دو مالاد سويفين ذاكي دي بلوى سانوتوريوم صافي دوبوي 2009 ا سو جور يبض داساكين سرا شحال هكا ديجا نتحويس واني سلكنو دنوفاره صحيح بروفيسور دينا سويفي لي باسيون لي مالاديا كل كونسيرو دينا دي بلوى صافي سيناكسي 2009 هرداكي ساكي بغانا نتكسن نكون هاد نقار دنيني كسنت باسكو لا سيمين باسي تنايدو مازال مي ثانسيلا سقم دوكالي ونا نتكسنت ساكي تورا نكون نبغا نسيوضنا ايوا كنا نتجن داكي باسكو نسعى لي مالاد كاع يتسوفرين ديجا ثنني هني سي دي كونسيرون طار لا في لا مور اش سنرنون وزري غير شوف انا الصوضن وكذاكي نكون نطالع فيه الحاجه نبغى تقيم ذاكي. انا اسمي صالح سيد احمد عندي لافرونجين عندها الكونسير داوي عند مدام سخري عطات لي ان تريتمون ما حوست كاع في لوبيتال تاع رجاونا ما حبوش يعطيوه لي راهي تسوفري ماذا بكم يخليو لنا الطبيبه هذه راهي قال لك سوا ديزون راهي ديما بدات الخدمه في الغواط بدات في الغواط وحنا اللي مرات تاعنا ويقول لك ما يداوينا السخري نموتوا خير يشوفنا طبيب واحد اخر قال لك احنا ماذا بينا يقعد دكتور سخري.